العرسان الجداد في القضية ديال السمع والطاعة. زنوبه، زنوبتي، فينك كتكوتي فركوستي، فينك؟ نعم عيون زنوبة، أمر غزالي، اش حب الخاطر؟ ممكن كتكوتي فركوستي تصوبي لينا شي كاس ديال القهوه؟ بغيت نحل عيني ونتواقد ونبقى كنشوف فيك بلا ما نرمش النهار كامل فركوستي. على راسي وعيني تاج راسي، شحال بغيتي من طوبة فيها؟ ديري فيها 5 ديال الطوبات باش تجي حلوة وعسل بحالك عسيله. نموت في مول الصفر، انا نموت فيه. والعرسان القدام، اش هاد القهوة ديال السبيطارات دايرة ليا؟ وهداك المراة والمراة وهداك المعفونه. المعفونين هما فصيلتك يا الخانز يا عفت الرجال. انا دابا عفت الرجال؟ ايه، وانا كان خاصني عقل حيت قبلت نتزوج بيك. انا اللي ما عرفتش اش ضربني على راسي حتى شفت فيك. كون خديت غير بنت خالتي اللي جابت لي امي الزين والحداقه، قهوتها ما تشبعش منها في عوض هاد القهوة الباسله دايرة بحال وجهك. ما شفتيش وجهك انت يا كعلان؟ انا من صغري كنت كي الورده. وليتي كي القردة. كانوا كاع ولاد المدينة كيتمناوني، وانا قبلت بك غير حيت بقيتي فيا. خاصك تحمد الله على النهار اللي تزوجتك فيه، لقيتك ودرت فيك الخير. فين على النهار اللي تزوجتك فيه، كون بقيت عزري احسن ليا. كون راني دابا غادي مع شي 7 د البنات، ما عرفتش فين نكونوا غاديين، ولكن كون راني غادي معاهم. العرسان الجداد في الخوف على بعضياتهم. اي حبيبي نوفل، سيدي نوفل، فينك؟ لاباس. حرقت معايا صغير وانا كنطيب لك راجلي العزيز، اي كيحرقني بزاف. الله الله عليك، تكونتي فركوستي حرقات صبعها الصغيور. دابا شنو ندير انا؟ واش نشري لك بيطادين ولا دوبامين ولا فيتامين ولا نعطيك صبعي انا؟ شنو ندير عباد الله؟ صبعها الصغيور. عافاك ديني للطبيب حبيبي نوفل، ما بغيتش صبعي تشوه لي. ايه سيدك تكونتي نديك للطبيب، زيد من الصب كنت تحرقت انا وما يتحرقلكش صبعك الصغيور. لاباس عليك زماني، بارك عليا غير الحب ديالك باش يخليني نبرد دغيا. انا نعطيك كاع الحب، ولكن خاصني نديك للطبيب. زيدك تكونتي نديك للطبيب، زيد. امي انتي على صباحها، امي انتي صباحها غير تشوه ليها عباد الله. والعرسان القدام. الراجل، هذاك الراجل، اميمتي. واش تما المرا مالكم بحطه تما؟ جاتني الدوخه، طاح لي ال tension، وقيله حمله عاوتاني. حمله؟ الله يستر في امك الحسو كلب. وانتي نوضي نوضي، بركة من داك التبوحيط وداك الترعوين ديالك، راني حافظو وشاربو. شرب السم ان شاء الله، كتشفى فيا وانا طايحة. انا بغيتك طيح ما تنوض، بحال نتهنى من صداعك ونقيرك. ايوا الا طلعت لك في راسك طلقني. والله الا لا فكرة واعرة هادي، نطلقك وتهزي شطايطك تبوج لدار باك انت وولادك. الناس راني باغي نرتاح في حالتي واحد شوية. ايوا طلقني الا سميتك راجل، يلا ديرها. دابا نبدلو الساعة ونعلو الشيطان، نبدلو الساعة. فيك غير هضره، انت اللي غتهز شطايطك حنيني، الله يديها ليك. العرسان الجداد في الفياق من الناس. سيدي نوفل، سيدي نوفل، يا نوفل، اوه كنتي ناعس، اسمح لي فيقتك. اش كاينه في اللوسي فركوسي القليب ديال نوفل الوحيد؟ اش كاين؟ بغيت غير نسولك حبيبي نوفل، واش لبسها الصنداله ولا السبرديله؟ دابا انت منوضاني باش تسوليني واش تلبسي الصنداله ولا السبرديله؟ bien sûr كنتي تلبسي الصنداله كتجيك زوينة. ولكن واقيلا السبرديله زوينة عليها. صافي اذا لبستي السبرديله كتكونتي ونيت باش ما يبانوش رجيلاتك الصغيورين، راك عارف راني كنغير عليك. اوه حبيبي نوفل. صبح على خيرك تكونتي فركوستي القليب نوفل الواحد. والعرسان القدام. اميمتي، الراجل وهذاك الراجل وهذاك الخانس. يلا يلا سي سيف حاك، يلا تحرك، حيد من هنا، حيد حيد. الراجل وراني كنتقطع، نوض نوض دغيا. يلا سير سير تحرك، خذ معلقه كمون ولا ما قاطعتي تولي مزيان. يلا سير سير حيد حيد. ما عندكش حس المسؤولية يا بوكرش يا الخانس، الله ينعل النهار اللي تزوجت. يلا حيد من هنا، خليني الناس تفو على شكل على تريكه، ما لقيتي فوقاش تنوضيني غير وانا كنحلم بابتسامتي سكت. العرسان الجداد في تنفيذ الطلبات. حبيبي نوفل. عمل كتكوتة القليب النوفل. كنت نويفل ديالي في واحد site internet، كنشوف واحد الحويجات وانا نلقى واحد sac كيحمق، عجبني وبغيته. حتى حاجة ما تغلى عليك كما كانت القليب النوفل، يا الروح ديال اللي ولدو نوفل. والله الا sac زوين. وغير 2000 درهم زماني. مرحبا، حتى انا يلا خديت واحد ال prime فيها 5000 درهم، خذيها وشري بها اللي بغيتيها الكتكوته ديالي. Oh my God، انا vraiment عندي الزهر حيت تزوجتك. والعرسان القدام. وذاك الراجل. اش تما عاوتاني؟ راه بغيت شوية د الفلوس غادي نشري انا شوية د الحوايج. وصافي قضي باللي كان، راه ماشي وقته دابا. واش ما كتحشمش؟ راني تقهرت، بغيت انا نلبس شوية د الحوايج ونبان بحالي بحال الناس ونبان بحال هادوك اللي كتفرج بيهم في التلفازه، باش هادوك احسن مني. باغا دابا شحال دابا وكان باغا؟ شي 400 درهم. 400 درهم تنصورها انا باش نعطيها لك، غندير 400 ريال. 400 ريال؟ كيفاش 400 ريال؟ واش انت ما كتحش؟ بعيش بزاف والقهره، ما لابسه بحال العيالات، ما كنخرج بحالهم يا المزلوطيه ديك الزلاطه. كاع راك تغوتي علينا بعد وحماقيتي هذاك المرة غير جبدها منك. حقا حيت قدرت نتزوج بك وزيدتي لي فيها راجل هبيله حيت رضيت بواحد بحالك. العرسان جداد في الكلام الحلو. حبيبي نوفل. نعم الشحيمه القليب نوفل، نعم. واش انا وليت غليظة شي شويه؟ لا غير جاب ليك الله، انت الوزن ديالك هو احسن وزن و la taille ديالك هي احسن taille في العالم، راه العيالات كيتمناو يكونوا بحالك. يعني بلا ما نحتاج ندير ريجيم ولا la salle؟ ايديك الله ما تحتاجي لا ريجيم لا la salle، انا راه كنحماق عليك بحال هكاك، انت راه هي اجمل بنت في هذا العالم، انت راك كتكوتي فركوسي القليب ديال الطاسيله نوفل. والعرسان القدام. بركة عليك بركة عليك، وانت غير كتبلع كي الحلوفة، ما شفتيش راسك وليتي غليظة ومطرطرة كي البوطة. بصحتي وراحتي، كنت شفتي راسك انت وكتكلم ليا. كرشي الراجل راه هو كرشو، زيدون الراجل راه ما كيتعبش، الراجل هو جيبو، المهم هو الجيب. حنا شفنا غير الكرش والجيب خاوي والهضره بتعياب من الفوق. ودابا خلي معاك غير شوية، خلي معاك غير شوية من ال dessert انت كتسطي فيه كامل، يا على حلوفة كي دايرة. حلوفه هي عمتك، عرفتي شنو ندير؟ ما تحيد من حدايا، يلا. الله يهديك الله المرأة، الله من حدايا وقفتيها ليا. الله يهديك الله هذاك المرأة، الله يهديك الله. يلا. الله.